الاخت كريمه، يعني انت عاودي لي اختي، يعني بغيتي انت السن ديال ما يفوتش من سن تقريبا؟ يكون مهم قدي حتى الحدود 46 بحال هكا، المهم معقوله، يعني نكون انا وياه ما بعدينش بزاف، 47 46 بحال هكا. 39 حتى 46. الا كان شي اخ من 39 سنة حتى 46 سنه، الاخت كريمه، يكتب لي في التعليق، انا راه غادي نطلعو، يبان عندي في التعليقات. الا كان شي اخ مهتم معقول من 39 سنة يكتب لي مهتم في التعليق، وانا غادي نطلعو في التعليقات. بغينا شي اخ مهتم معقول. السيدة راه مزوجه مطلقه، عندها جوج وليدات، ياك اختي كريمه؟ ميت الراجل ديالها، ميت، الله يرحمه، الله يرحمه. الله يرحمه. لا اله الا الله، راه العقل شوية حفا لينا في هذا ال live هذا. راه هاد الناس الله يحسن العوان، الله يكون في عونك، والله ربي يعاونك. هذا هو اللي كاين. الله يعطيك الخير، الله يجازيك بخير وشكرا، والله الا شرف شوف اني طلعت معاك، شرف كبير ليا والله العظيم. راه ديما كنصيفط لك انا واختي، ولكن وقبيله قلت لها زعما ما بغاش كاع يطلع لنا هاد الزهر نطلعوا مع الفقيه. فراسك الفقيه انا راه يوميا ملي كتبدا ال live وانا نكبس ونصيفط، نكبس ونصيفط، مازال ما طلعتش. شرف ليا، شرف ليا، شرف ليا. انا راه هاد السيدة هادي راه ما غنتفرقش معاها تنشوف لها ولد الناس. الله يعطيك. هذا هو الواقع، ملي كتجي بنت الناس ولا ملي كيجي ولد الناس خصنا نوقفوا معاه تنشوفوا ليه ولد الناس ولا بنشوفوا له بنت الناس. يعني الانسان ملي كيكون كيستاهل، كيكون معقول، كنبغي نشوف ليه بنت الناس ولا ولد الناس. هذا هو اللي كانت. السيدة بغينا نشوفوا لها شي ولد الناس معقول يكون من 39 سنة 49 سنه. السيدة راه متوفي لها الزوج ديالها، الله يرحمه برحمة الله، والسيدة الان باغا تتزوج بشي ولد الناس يكون معقول. الا كنتي معقول عندك من 39 سنه، بالاقصى تقدر حتى 46 سنه، بان عندي في التعليق ونطلعك خويا، مرحبا. يلا الناس اللي مهتمين بكريمه، بان عندك التعليق من 39 سنة للفوق. نشوفوا التعليقات هادو، 39 سنة للفوق، اللي عنده من 39 سنة للفوق. نشوفوا هاد الاخ منير. منير طلع اخويا منير، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كيداير اخويا منير؟ بخير؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك اخويا، بارك الله فيك. هذا ضارب شي فانيده متقله لي لسان. بغينا ناخذ شي نداء، بغينا شي اخ من 39 سنة ل 46 سنه، من 39 سنة ل 46 سنه. كي داير اخويا الفقيه؟ لاباس؟ تزوجناك بكري وسالينا بكري وانت غادي نساليو بكري. بغينا شي اخ من 39 سنة الفوق، من 39 سنة الفوق. نشوفوا هذا السيد هذا، زيد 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 زيد. انور طلع اخويا انور. هذا السيد بان لي من وجهه شوية معقول. دابا راه بحال اللي تطلع وتطلع في سبيل الله وصافي. السلام عليكم سي انور. السلام عليكم. كي داير السي انور؟ قلت لهم هذا السيد من وجهه بان لي معقول. لاباس عليك؟ بخير؟ زعما لا ما طلعتيش معقول غنفقد الثقة في الدنيا. لا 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 لا، لا نفتحوا الكاميرا ومعقول والحمد لله، وكنتمناو نطلعوا معاك. الله يحفظك، شرف ليا. شحال في عمرك؟ عاش من شافك. 38. ماشي مشكل عام، ماشي مشكل، ياك اختي؟ ماشي مشكل. انا بغيت نستفسر، هي قالت خلقه في 82. لا 38 39 عام ماشي مشكل. انا بالنسبة لي، وكاين انت عندك اراء الا كان مشكل بالنسبة لك. مشكل. شوف الحاج، انايا فاش توفى راجلي الله يرحمه، دابا في 2015، يعني كنت باقا صغيرة وجاوني عروض ديال الزواج، ولكن انا انت اخويا انوار الا قدرتي انت اللي كاين في التيك توك. الا قدرتي تجلس، الا قدرتي تجلس اخويا، تبعد هذيك البوله، لان البوله مضرقاك ما كتبانش مزيان. والله القاسم شحال نقول لك، وانت اللي كاين في التيك توك. الله يحفظك، الله يحفظك. هذا الصراحة هذه نيتك زوينة حيت انت تتشوف ناس. والله لقينا مع اللي احسن منا. امين اخويا، الله يحفظك. اي والله السي معاذ، زعما الصراحة انا فتحت تيك توك عليك. الله يحفظك، شرف ليا. اقسم بالله كنهضر معاك من تطوان. ما شاء الله، ناس تطوان الله يعمرها دار، ما شاء الله. الله يكبر فيك السي معاذ. انت فين تزوج السي انور؟ عندك وليدات؟ واحد. واحد، الله يصلحوا لك. والان هاد السيدة بغيتها في المعقول، هي راه مزوجه ومات لها الراجل الله يرحمه. كنت غير نقول عاوتاني مطلقه. كنسمع، انا نتبع. ها صافي انت راك تبعتي كلشي. المهم هضر معاها، هضر معاها، الساعة كتسمع. كي دايرة الاخت؟ بخير؟ الله يحفظك، لا يخطيك اخويا. مزيانه؟ سميتك انور؟ بخير، صحيحه. بارك الله فيك، ربي يخليك. سمعت قلت شحال الوليدات جويجات؟ اه. شحال في عمره؟ كبير في ال sixième والبنية الصغيرة عندها 10 سنين. البنية الصغيرة من مثلا الوالد ديالها الله يرحمه كان عندها يلا 4 شهور. تبارك الله، اللهم بارك. ولكن من ال sixième كانوا تبارك الله. صغار هكذا ما بغيتش نتزوج، نكذب عليك، يعني كانوا الوليد لا، باقي لا. صغير، البنية باقي صغيره. لا، انت هنا تبارك الله غزاله شوية ومنوره. الحمد لله. كل واحد، اي واحد يبغيك صراحه. الله يخليك، بارك الله فيك. غاديك تحكي اللي في وجهك، كلشي يبغيك. الله اللي يخطيك. اي والله. نتمنى ربي. الله يلاقينا مع اللي احسن منا. هذاك الشيء اللي كاين اخويا، هذاك الشيء اللي كيقول بنادم. والله الله يلاقينا يحفظك. مع احسن. امين. انت فاش خدام؟ انا من خلق الأصل. 87، انا خلق 87. اها، يعني شحال عندك؟ 37؟ 38. اه، 38. ما شاء الله. اها، فاش خدام؟ من الاصل؟ كان تجاره، كنبيع ونشري. مزيان. اش كتبيع وتشري؟ الحوايج العيالات. اييه مزيان، بعدا ما غيخصها خير. وييه. والله عفو علينا ما التجارة هذيك. علاش؟ لا، الا كانت تجاره الا كانت بالعكس، تجارة التجارة مربحه، علاش؟ والله يغنينا. تكون كتدخل الفلوس. صعيبة مزيان. شويه، صعيبة شويه. وهذا رضوان مني بديت هذا ال live هو كيكبر بيا، صيفط ليا موطور، صيفط ليا train، طياره، الفيراري. الله يخليهم لك، الله يخليهم لك. رضوان الله يكبر بك، الله ينورك. انتينا كلشي كيبغيك السي الله معاذ. يكبر بك. وانتينا كلشي كيبغيك. اللي والحمد كيكرهك لله. عنفقص منك، ها اللي ما قادرش يطلع معاك، ها اللي ما قادرش يوصل ال niveau ديالك. والله وصافي. شتي، انا قلت لك انا اني طلعت مع عندك في ال live ديالك. باش هذا نكونوا واضحين، أكبر باش نكونوا واضحين. شرف اكبر هذه، والله العظيم. انت اللي كاين في التيك توك كما كنقول لهم dédicace، ما كاين غير الفقيه. عرفتي الوالده، شتي الفقيه البارح الوالده، المهم راه اليوم النهار الوحيد اللي ما تبعتكش، مسكينه مريضه شوية وما بغيناش نفيقوها، راه كتبقى معاك حتى كتسد ال live والله العظيم. الله. وكتبقى تدعي معاك. البارح ملي كنطلع معاك ديك السيدة كدعي معاك، كدعي، قالت لي شوفي مسكين هو كيدير الخير. الدنيا تبارك الله. بحال كدعي معاك ايوا الوالده. يصلح الله لكم يسعدك الوليدات برضاها ويصلحكم الله كاملين. يحفظها. شنو سميتها؟ كما سلموا قبيلة عليها. درت لها abonné. فاطمه. الحاجة فاطمه، ها واحد تحية لك. خصك واقف من هايدا. صبر امي. ها هي. احنا طالعين مع الفقيه، احنا طالعين مع الفقيه. ايوا تبارك الله. راه كان ناعس، نعستي مشات. ها هو قلنا لها راك متبعة. الحاجة فاطمه. تبارك الله عليك، الله يحفظك. بارك الله يا حاجة فاطمه، احتراماتي وتحياتي وتقديري. بارك الله فيك، الله يحفظك وينجيك، الله يعطيك ما تتمنى. بخير، لاباس عليك، كيف بقيتي؟ الجنة السابعة الله. امين. يعملك من أهل الجنة، الله يعملك في سيدنا محمد، في لاله فاطمة الزهراء، الله يرضي عليك، الله ينورك، الله يزهرك، الله يعطيك ما تتمنى، الله يعملك مرضي مهني بركة الله والنبي رسول الله واللي عيطوا على الله. راك منور مزهر، بارك الله فيك، الله يحفظك وينجيك يا رب العالمين. هذاك النور ديالك الحاجة كيضرب فينا. بارك الله فيك، الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك ما تتمنى. راك ادعي معنا، مرضي ادعي معنا. الله. message، ادعي معنا، الله يجازيك بخير. راك مرضي الله والوالدين، راك مرضي الله والوالدين، دائما انا كنرضى عليك، الله يعطيك الرضا، الله البارح يعطيك شحال ما دعات تتمنى. معاك مع ديك السيده، شحال دعات معاك الله البارح. يعطيك والله ينورك، يشافي. الله يزهرك. اللهم رب الناس اذهب البأس واشفي انت الشافي، لا شفاء الا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا يلقي في جسمك الما يا رب العالمين. الله يشافيك، الله يشافيك ويعافيك. يا رب الحاج العالمين. لينا بركه. الله يعمل كلام. الله يخليك كي النواره في ارض مختاره. آمين، والله آمين يا رب. والله يخرج لك الحل في دوك الوليدات ودوك البنيات، والله يوريك فيهم داكشي اللي كتمناي. امين يا رب العالمين. هذا بارك هو اللي الله كاين. فيك. هذا الحاج، مرحبا بك، مرحبا بك، شرف لينا الحاج. الله شرف فيك. لينا الحاج، بارك الله فيك، الله يحفظكم، الله يحفظكم، تحياتي، الله يحفظكم. والله الا دائما كدعي معاك. غير اليوم في الفطور جبدات قالت لنا ميني بدا فيقوني مع شوية مريضه، ما قلنا من جاها نعس نعس. الله يعطيك ما والله الا يتمنى. في الفطور جبدات قالت لنا الله مسكين يخليها دار شحال دار لكم. مع ديك. الله يخليها لكم، والله يخليها لكم بركة ويمتعكم برضاها. يا ربي امين، الله يعطيك الخير. الله لا كريمة، شكرا بزاف، تحياتي اختي، تحياتي. شكرا لك، شكرا لك الله يحفظك. بزاف، الله يخطيك، الله يعطيك الخير، بارك الله فيك، شكرا بزاف. شكرا بزاف، شكرا. شكرا. شكرا.